اللي انا عايز اقوله بس للناس ومن غير فلسفه يعني. هو خد وقت مني طويل قوي عشان اوصل للمكان اللي انا فيه. خد شغل كتير قوي عشان اتغير جوه وبره وابقى انسان قبل ما ابقى لعيب كوره كويس. الحاجه اللي انا كان نفسي اعملها ان انا اوصل للناس الامل ان هم يحققوا ان هم عايزينه. في ناس كتير ممكن تتفق معايا، ناس كتير ممكن تختلف معايا. في الاخر انا لما بقول كلمه انا بقولها عشان ليا انا، مني انا كصلاح. ممكن تنفع حضرتك، ممكن ما تنفعكش انت، عادي. خد الكويس منها وسيب الوحش. الوحش ده نفع معايا بالظبط، فسيبه بدل ما تبقى. عشان بس انا بعمل لقاء مثلا ببقى عايز الناس تستفيد منه باي حاجه مهمه. بس الشخص اللي بيبقى ورا الشاشه هو بيتفرج على اللقاء بوجهتين نظر، واحده عشان ينتقد وواحده عشان خاطر يستفيد. على قد ما تقدر استفيد، خد اللي انت عايزه واللي انت مش عايزه ارميه في البحر، ما تستخدموش. لو اتكلمت ساعه وخدت منها 5 دقايق انت المستفيد مش انا. ايوه، لو انت قدتني 10 ساعات انا مش فارق معايا. فاللي انا عايز اقوله ومش غرور والله، بس اللي انا عايز اقوله اللي هو انا تعبت عشان اوصل للمكان اللي انا موجود فيها. تعبت جدا، وفي ايام ما كنتش بنام فيها. فعلى قد ما تقدر الكلام اللي انا بقوله، زي ما انا كنت بتفرج بالساعات على لقاءات كتيره الناس عربي وانجليزي ومترجم وكله عشان استفيد اي حاجه. ما كنتش بقعد اتفرج عشان خاطر انتقد. انا مالي الوحش بتاعه مش هاخده خلاص. فانا ما عنديش مشكله انك تنتقد، نعمل اللي انت عايزه، بس حاول تاخد منه الكويس عشان تستفيد منه. يعني هتقعد تدور على الوحش، صدقني هتلاقي كتير.